بروفيسور زروال محمد رضا على رأس وحدة الأشعة التداخلية للجهاز العصبي. هنا جابوا لنا حالة تاع طبيبة في عمرها 40 سنة من ولاية باتنا اللي صرا لها نزيف في الدماغ الأسبوع الفارط، والنزيف هذا كي داروا l'angioscanner في باتنا لقاو باللي رانا شاكين، كي نعثوا لنا الحالة رانا شاكين في تشوه مكتسب ما بين البريد والشريان في الدماغ هو اللي نزف. اول مرحلة حنا دركا رقدنا المريضة لهنا، دوك نبداو بحاله تاع تشخيص دقيق، ندخلوا في العروق ونشوفوا حاله التشوه هذه نفهموها، وان شاء الله لكان فهمناها ونقدروا عليها نعالجوها في نفس الوقت. تما كي نديروا تشخيص دقيق نشوفوا est-ce que نعالجوا في نفس الوقت ولا نعالجوا بعد زمن ساعات، لازمنا نستناو وقت وين النزيف يروح 100%. درك الحالة هذه تاع التشخيص هي اللي تسمح لنا نقرروا واش نديروا par la suite. Voilà.